البروبلم دي طبعا بتجمع ما بين كذا رول، اهمهم طبعا البرسنتج ييلد والليميتنج اند اكسس ريجنت. انا اتعمدت اجيبهم في مساله واحده علشان نخلص مره واحده. الاكسبيرمنت بتقول 12 grams of nickel carbonate reacted with 20 cm cube of 4 mol per decimeter cube sulfuric acid. نيكل كربونات طبعا مع سلفيوريك اسيد هتدينا نيكل سلفيت كربون دايوكسيد gas and water. Nickel sulfate then joined 7 water molecules to form the crystals of nickel sulfate. يعني معنى كده ان احنا عملنا crystallization للسولت من السوليوشن. اول حاجه طالبها النمبر اوف مولز اوف سلفيوريك اسيد. لازم نتعلم في جميع مسائل الكيميكال كالكوليشنز دايما اول ستيب دائما وابدا is done by using one of the three main rules اللي هم 3 main rules بتوعنا، اللي هو المولز ايكوال ماس على مولكيولار ماس، او المولز اوف ذا جاز ايكوال فوليوم على 24، او المولز ايكوال فوليوم باي كونسنتريشن. طبعا بما اني بتكلم على سلفيوريك اسيد سوليوشن سو ويل يوز ذا ثيرد رول اللي هو بيقول الفوليوم تايمز كونسنتريشن. طبعا الفوليوم هنا بالسنتيمتر كيوب اي هاف تو تشينج ات انتو ديسيمتر كيوب، هقسمه على 1000 هيديني 0.02، هضربه في الكونسنتريشن ال4 هيديني 0.08 طبعا ايه مول. تاني حاجه طالب المولز اوف نيكل كربونات. طبعا ممنوع منعا باتا في مسائل البرسنتج ييلد ان انا استخدم الداتا جيفن اباوت ذا ايه ذا سبستانس اللي هو استخدمها وانا مش عارفه هي اكسس ولا مش اكسس. ممنوع بتاتا. هو طالب طبعا عندي هنا بعد كده مين الريجنت الاكسس، هو مش عارف مين الاكسس، هل هو الاسيد ولا النيكل كربونات. فخلي بالي دونت يوز ذس لحد ما ايه ما يطلب ويقول لك بريزنت يعني اللي موجود عندك فعلا. ال 12 جرامز دول هستخدمهم دلوقتي لان هو محدد هو عايز قد ايه من النيكل كربونات موجود فعلا عندي في الرياكشن ميديم. ال 12 دي هقسمها طبعا على المولر ماس اوف نيكل كربونات. طبعا النيكل كربونات من البريديك تيبل النيكل 59 والكربون 12 والاكسجين هنا 48، لما اجمعهم مع بعض تقريبا هيدوني 119. I'll make sure 1 minute. فعلا 119. لما اقسم بعد كده ال 12 على ال 119 هتدينا 0.1 مول، ده هيدينا 0.1 مول. تمام؟ انا عندي من النيكل كربونات 0.1 مول. طيب مين الريجنت ان اكسس؟ اجيب بقى بالريشيو الاماونت ان مولز اوف نيكل كربونات نيدد تو رياكت وذ سلفيوريك اسيد. الريشيو ما بين النيكل كربونات والسلفيوريك اسيد كام لكام هنا؟ طبعا 1 to 1 1 to 1 اهي باينه جدا. يبقى I need from nickel carbonate هقول له كده we need 0.08 mole of nickel carbonate but we have 0.1 يعني we have more than we need. So nickel carbonate is in excess. نيكل كربونات ان اكسس. لما النيكل كربونات تكون ان اكسس يبقى مين الليميتنج؟ سلفيوريك اسيد از ذا ليميتنج ريجنت. سلفيوريك اسيد از ذا ليميتنج ريجنت. يبقى كده انا حددت بالحجه والبرهان انا I gave him the reasons why nickel carbonate is in excess. طيب النمبر اوف مولز اوف نيكل سلفيت فوم. دايما النمبر اوف مولز بتاعت اي سبستانس اثناء الشغل في الكيميكال كالكوليشن بروبلم بيجي بالريشيو. انا عندي الريشيو هعملها ما بين مين ومين؟ انا عندي ليميتنج ريجنت واكسس ريجنت. ممنوع منعا باتا اشتغل على الاكسس، هشتغل على الليميتنج. دايما البرودكت كميته بتتحدد with the limiting reagent. طبعا الريشيو ما بين الاسيد وما بين النيكل سلفيت كريستالز 1 to 1، يبقى اكيد هيكون لها نفس النمبر اوف مولز يعني 0.08 مول. بعد كده عايز الماكسيموم ماس. الماكسيموم ماس يعني الماس، يعني يشيل من دماغ كلمه ماكسيموم. وات از ذا ماس اوف نيكل سلفيت كريستالز فوم؟ هاخد النمبر اوف مولز بتاعتها واضربها في الام ار اوف نيكل سلفيت. هحسبها بسرعه ثواني. هتطلع multiplied الام ار التوتال هيبقى 22.48. يعني المفروض it should according to this experiment we should obtain 22.48 grams of the nickel sulfate crystals. لكن رجع قال لي بقى ان this experiment actually produced 11 grams of nickel sulfate crystals. Find بقى the percentage yield.
يبقى معنى كده، معنى ان هو مديني هنا الماس ذات واز فورمد دي الاكتوال ماس اوف نيكل سلفيت. يبقى اللي هو مديهوني هنا لما يقول لي the experiment produced، اللي بعد كلمه produced دي الاكتوال ماس اوف نيكل سلفيت كريستالز، هطلع هقول الاكتوال على الكالكوليتد في 100 11 over 22.48 into 100 وهحسبها. هتطلع 48.93%. 48.93%. مرة تانية هشرح المسألة بسرعة. أنا طلعت النمبر اوف مولز اوف سلفيوريك أسيد، أخدت الفوليوم مالتيبلايد الكونسنتريشن، بس حولت الفوليوم انتو ديسيمتر كيوب. بعد كده حسبت المولز اوف نيكل كاربونيت اللي عندي من الداتا جيفن ان ذا بروبلم، اللي عندي موجودين فعلا 12 جرامز على المولر ماس، طلع 0.1 مولز. طيب حسب ما احنا دارسين، حسب الريشيو اللي موجوده عندي 1 to 1 ما بين الاسيد والنيكل كاربونيت، يعني المفروض المولز needed from nickel carbonate to react with this acid 0.08، لكن اللي عندي 0.1. we have more than we need from nickel carbonate، so nickel carbonate is in excess، والليميتنج ريجنت بتاعي هو السلفيوريك اسيد. بعد كده طالب المولز اوف ذا كريستالز اوف نيكل سلفيت فورم، طبعا بطلعها حسب الليميتنج ريجنت اللي هو السلفيوريك اسيد، والريشيو ما بينه وما بين الكريستالز 1 to 1، يبقى هتطلع نفس عدد المولز. هحسب الماس، بضرب المولز بتاعت النيكل سلفيت كريستالز في المولر ماس بتاعتها، هتطلع 22.48. هو قال لي ان التجربه طلعت فعليا 11 جرامز نيكل سلفيت، هاخد الاكتوال ماس ال 11 على الكالكوليتد اللي انا حاسباها بايديا دي الكالكوليتد، واضرب في 100 هيطلع لي البرسنتج يلد. سهله جدا اهي الحمد لله، وان شاء الله نجا منها اي سؤال في الامتحان هيجي برده ان شاء الله سهل كده وتعرفوا تحلوه.